في مثل مشهور قوي بيقولك ايه؟ ان ربنا لما وزع العقول كل واحد عجبه عقله، ولما وزع الارزاق كل واحد عجبه رزق غيره. افتكرت المثل ده كتير قوي مع كل مرة بشوف فيها حد باصص لحاجة في ايد غيره، وكأن ربنا سبحانه وتعالى لما وزع علينا الارزاق ما كانش عليم وعادل ورحيم، حاشا لله طبعا. واخر مرة افتكرت فيها المثل ده كان من فترة قريبة، كنت قاعد في احد الكافيهات وفي ماتش كورة شغال، وابو صلاح مولع الدنيا كالعادة. سمعت ساعتها واحد بيتكلم مع صاحبه وبيقول هو ابو صلاح بيقبض كام في السنة؟ وبعدين بدأوا يحسبوها بالمصري، وفي الآخر وصلوا للرقم اللي صلاح بيكسبه في الثانية. أنا افتكرتهم شغالين في الجهاز المركزي للمحاسبات ولا حاجة. طلعت دي هواية عندهم، يشوفوا أي حد ناجح يقعدوا يحسبوا له مرتبه ويصرفوه ويعملوا منه مشاريع كمان، وفي الآخر ما نسيوش يقولوا كام جملة بقى من عينة أهي دي الناس اللي عايشة، ناس ليها حظ وناس ليها مش عارف ايه، وكلام يعني من هذا النوع. بصراحة كان نفسي اخدهم على جنب كده واتكلم معاهم كلمتين، ما كنتش اقول لهم ان ده رزقه وده رزقكم، ومين عارف يمكن ربنا سبحانه وتعالى كاتب لكم في يوم من الايام تكونوا اغنى منه وانجح منه، ولا كنت هقول لهم ان الراجل ده كان في يوم من الايام بسيط الحال وكان بيعاني علشان يروح التمارين بتاعته في القاهرة وهو من الأقاليم. كل الكلام ده أكيد هم عارفينه، لكن أنا كنت هقول لهم كلام تاني خالص. عجبك حياة حد؟ جرب تشيل شيلته كلها، مش اللي عجبك منها بس. يعني لو هنتكلم عن الاتنين اللي أنا شفتهم في الكافيه دول، عجبهم قوي دخل صلاح، ربنا يزيد ويحفظه يا رب، هو وزوجته وأولاده ووالدته ووالده وإخواته يا رب. بس محدش فيهم بقى فكر انه عايش على نظام غذائي قاسي، محروم من اكلات كتير بيحبها عشان ما ينفعش وزنه يزيد جرام، بينما حضراتكم قاعدين في الكافيه بتاكلوا بسبوسه بالقشطه وتشربوا سحلب وتقعدوا بقى تعدوا على الراجل مرتبه. صلاح مثلا عنده روتين صارم في حياته، بينام في مواعيد وبيصحى في مواعيد، وعنده تمارين لازم يحافظ عليها علشان لياقته البدنيه. شغال يا جماعة في ظل منافسة شرسة. لكن انت ممكن تسهر شوية مع اصحابك، ممكن تصحى متأخر براحتك، ممكن تكسل تنزل الجيم شهرين 3 سنة سنتين، مش متقيد بالنظام الصعب ده. صلاح صحيح ناجح ومشهور وملايين الناس بتحبه، بس دافع تمن ده غربة وبعد عن اهله وعن الناس اللي بيحبوه. اكيد بتوحش والدته كتير، واكيد زي اي ابن في الدنيا بيتمنى يشوف امه ويبوس ايديها كل يوم وياخد منها دعوتين حلوين. في مثل مشهور قوي بيقولك ايه؟ ان ربنا لما وزع العقول كل واحد عجبه عقله، ولما وزع الارزاق كل واحد عجبه رزق غيره. افتكرت المثل ده كتير قوي مع كل مرة بشوف فيها حد باصص لحاجة في ايد غيره، وكأن ربنا سبحانه وتعالى لما وزع علينا الارزاق ما كانش عليم وعادل ورحيم، حاشا لله طبعا. واخر مرة افتكرت فيها المثل ده كان من فترة قريبة، كنت قاعد في احد الكافيهات وفي ماتش كورة شغال، وابو